المتتبعه ديال اختي بشرى، مرحبا بكم الف مرحبا وتهلاو ليا في بشرى. اهلا وسهلا صحباتي الزوينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. وكيف ما شفتوا اختي دائما دائما الجديد ديال الراندا اختي. اي المهم هذه جلابه simple راها كتجي زوينة زوينة بزاف وراقيه. المهم هنا كنوريكم الدريس كيفاش واقف، كيجي زوين. المهم هذا الدرس غير ديال جوج راه كيجي يعني واقف بحال مخدوم على جوج شعرات. كيف قلت لكم راني شاركت معكم قبل الطريقة ديال البريم، راها كتجي ساهله ويعني كيجيكم هكايا الخيط مجموع بحال يعني كتخدموا به على جوج. ايوا صافي بغيت نشارك معكم هاد الجليبيه كاملة. هذه راها كيف قلت لكم ال noir، راه الاكثر ديال ماليات الراندا ما كيبغوش يخدموا الكحل، معروف يعني واعر العينين صعيب بزاف يعني ما كيبغيش يطلع، ولكن اش غنديروا يعني مادام cliente عزيزه بغاتو اكيد غادي نصايبوا ليها. هنايا بغات غير الهبطه هكايا ديال 6 دقات والدريس ديال جوج، وجات بالملاقيه كاملة. كيف قلت لكم جات بالملاقيه كاملة يعني راه كتجي زوينة. المهم راه نشاركها معكم في الاخر كيفاش غادي تجي. هاد الدرس ديال جوج كيف ما شفتوا راني كنديرو سنينه يعني معروف غير اللي مبتدئين هكا، واخا في الكحل يعني راه ما غيبانش لكم بزاف، وزيد نكملها هو ولدي اللي كيصورني راك شفتو ما زاقيش بالكاميرا. المهم هاد الخدمة كان عليا اليوم يعني في داك النهار يعني اليوم النهار اللي كنت كنصور فيه خاصني نساليها. عاد نخرج عندي غرض هكا مع خديجة. عارفين يعني من بعد المشكل اللي طرا ما بقاتش اختي باغا تفصل اولا تكلف ليا بالفصاله، يعني كتقول لي يعني client ك منك ليهم انا ما تدخلينيش. صراحة هذاك الشيء اللي داز راك شفتوه ماشي شوية، وباقي نيت الامارة ديالو والله العظيم ديال المرض والفقسه وهذا. المهم ما علينا ماشي موضوعنا هذا، غير بغيت نقول لكم غتديني خديجة عند واحد السيد اللي كيفصل هكايا نمشيو عنده، وقالت لي راه كيفصل مزيان. هي مجرباه مجربينو يعني العائلة ديالها. قلت هكايا نجرب نشوف الا كانت فصالته مزيانه، نيت ال client ات ديالي نمشيو عنده علاش لا. اصلا هكا جا قريب في البرنوسي يعني حدا الترام، كلشي يقدر يمشي لي. المهم هنا كنقاد في الكاميرا باش تشوفوا الدريس كيفاش جا واقف وجا زوين. وهذا هو الدريس هانتوما شوفوا راه كيجي واقف. حنا هاد الطريقة اللي كنديروا بالصبع هي باش كتعرفي الدريس يعني واش واقف او لا. ايوا صافي كيف ما شفتوا كيجي رقيق وزوين بحال مخدوم كيف قلت لكم على جوج شعرات. ايوا صافي غادي نكملوا باش نوريكم هكا الجليبيه كاملة كيفاش طلعات. وهذه هي الجليبيه هانتوما الدريس ديال جوج، وهنايا كاين هاد الدقات شوفوا كيجيو زوينين بزاف. وكاينه الطلاقيه حتى هي غنوريكم ال finition يعني الجلابه كتخدم مع ال finition ديالها. هانتوما شوفوا هذا راه اللور ديال القب يعني مخدومة الطلاقيه من القدام، وهذا اللور ديالها شوفوا هذا راه تحت الكم، شوفوا الطلاقيه كيفاش دايرة. الصراحة الكحل كيجي مع الكحل زوين. المهم انا كنوريها لكم كاملة هكا وكنبين لكم باش تشوفوا كلشي، باش هكا خدمتو في شي بلاصة اخرى تعرفوا اشنو تخدموا يعني تعرفوا الخدمة كيفاش دايرة واش تقنوها لكم ولا لا. المهم الدريس هو هذا هانتوما ها هو هنا بان مزيان. وشوفوا الكحل كيفاش يعني كيعطي الصراحة كيجي هماوي في اللبسه، خصوصا الا كان هكا اللون في اللون وكتكون يعني شي حاجة رقيقه. صافي هانتوما هي هذه الدقات هنا باقا ما مصلوحه ما والو، حتى الخيوط باقا ما حيدتهمش منهم، غير كملت وبغيت نوريكم يعني كيفاش كتجي مفينيه. شوفوا البديه كيفاش كتجي. الصراحة يعني الجلابه كانت مفينيه ما خرجش خيوط يعني حتى هي كتعطي منظر زوين. والكحل يعني ما كنعزلوش هي كحل، راه الحرير راه فيه راه شي 6 يعني غير الكحل فيه 6 ديال اللوينات، هذا في الكحل بوحدو خاصك ضروري اللي يجيك مناسب مع البياسه. ايوا هذا ما كان هانتوما وريتكم شاركت معكم بعدا بياسه اليوم. غادي نمشي نتلاقى مع خديجة وهانتوما معايا. سلام البنات قولي بديتي. سلام البنات كدايرين اختي قانتو قالت لي قولي السلام. سلام كدايرين لاباس عليكم؟ كدايرين المتتبعه ديال اختي بشرى، مرحبا بكم الف مرحبا وتهلاو ليا في بشرى الكبدات ديالي. وجات معايا اليوم باش غناخذ التواب اللي غندير ليهم الراندا العيد الميلود ان شاء الله، موديل جديد، موديل جديد الكبدات ديالي، وغتشوفوا ان شاء الله موديل اللي غيعجبكم واللي غيكون واعر واعر واعر. كثروا لها اللايكات وال partage القناة والكومنتات راه كيشجعوها كيعطيوها الطاقة باش تولي تحط لكم، راه كتغبر عليكم لا مابقاتش غنغبر، خاصكم ديروا لها الكومنتات باش ما تبقاش تغبر عليكم وتجاوب معاكم ونحط موديلات جداد وتحط لكم موديلات جداد ودير واحد الموديل خطير خطير راه قربت تكملوا وريه لهم واعر واعر البنات. يلا خواتاتي. هانتوما نخليكم معاها. وكيف ما شفتوا انا خليت خديجة كتصور في الثوب، وجيت انا للثوب ديال الرجال اختي، بغيت ندير الراجل شي جليليبيه هكا، وعجبني هاد الثوب عنده شوفوا راه اللون زوين بزاف. الصراحة قلت هكا غيجي جليليبيه منظمة وزوينه. المهم انا ندير لكم جولة في الثوب ديال الرجالة. خديجة دارت في ديال العيالات وندير في ديال الرجالة. ايوا كيف ما شفتوا هانتوما كاين هاد التويبات حتى هما اللي على برا، راه قلت لكم راه اثمنه اللي خيالية بزاف. وصافي هنايا بدات خديجة كتصور عنده. انا عجبتني هاد الجوهرة هادي بزاف، شوفوا على الوينات فيها وعلى ديكور فيها شي حاجة اللي زوينة. خالد كيف ما عارفين راه كاين غير في السعادة ديال سيدي مومن. اتويبه كيف قلت لكم رخيصة. شنو هي الثوب؟ يعني كاين اللي كيبدا لك 50 درهم المتر، ومن فوق هادشي كامل كاين ديال 50 درهم كوبو كامل. وعاد ملي كتبغي تاخذي بحال هكا خصو عنده بزاف كيزيد عاوتاني ينقص لك. ها انتم دي جوهره ديال العريسات، شي حاجة عنده اللي زوينة بزاف بزاف. المهم هاي النمرة ديالو، لخصاتكم شي حاجة كيدير livraison لاي بلاصة. عنده شكيلات وجوهره يعني وموديلات اخرين، يعني زواقات اخرين. صافي المهم انايا خليت هكا خديجة كتصور وجلست انا بقيت كنشوف تبارك الله، يعني كل جوهره عنده منها زواقه، كل زواقه عنده منه شحال من لون. هانتوما ضرب بحال ديال خديجة اللي خدات اللي دارت في العيد، جاه زوين بزاف، خدماتو جا واعر واعر واعر. وحتى هاد الخدمة اللي عزلات دابا غتجي شي حاجة classe وزوينه، غتخدمها لوسها بالتنبات، وغنخدمها لها انا بالراندا، موديل اللي زوين بزاف غادي نشاركوه معكم اكيد، غنحاولوا نوجدوه بكري باش تشوفوا هكايا الموديل. المهم من هاد الفيديو ان شاء الله، من غير ديال اليوم، يعني الفيديوهات اللي غنبدا نحط كل فيديو غنحط لكم pièce اللي ساليت هكايا. شوفوا الموديل كي داير، الا عجبكم بغيتو تخدموه عندي اولا عند واحد اخر ماشي مشكل. المهم غتشوفوا غير الموديل اللي عجبكم كتسكرينوه وتخليوه عندكم. واكيد اي وحده سولتني على الثمن، راه واخا ما غتحطيش عندي اختي انا كنقول لك، وسولتيني على الثمن غنقول لك الثمن ديالو باش غادي يتخدم. ايوا هذا ما كان. المهم غنخلي خديجة تعزل هكا وغادي نمشي معاها للدار، يعني باش ناخذ تويبات يتقادوا، يعني نروم لهم الحرير ديالهم وكل شيء، ونمشي للدار. مع راكم عارفين النهار كامل وانا خارجه، يعني غير خدمت هكا ديك الخديمه وطيبت الدراري شي حاجة خفيفة، يلا غنمشي ندير لهم هكا عاوتاني غدا خفيف. المهم هانتوما معايا. ايوا صافي هنايا جيت للدار، اول حاجة درت les pâtes يتسلقوا هكايا، يعني غير بشوية الملح وشوية ديال الزيت البلدية، وغندوز ندير la sauce. المهم هذا اسهل واسرع كراطه على وجه الارض. وهنايا درت la sauce، حكيت واحد جوج مطيشات، جوج فصوص ديال الثومه، درت العطريه، درت الربيع، درت جوج معالق ديال المطيشه مركزه، يعني تقدروا يعني تكثروا المطيشه العادية وتخليو وما ديروش يعني حكت مطيشه، بالاكثر ولا كيتهرب منه. صافي هانتوما انا شربت ليا، غادي نخليها هكا ندفع عليها حتى نزيدها الطون ونزيدها الماء من les pâtes اللي تسلق، راه كتجي زوينة ومعلكه بحال ما عرفتش شنو دايرين فيها. المهم غير تبعوا المراحل. صافي وملي تسلقت ليا les pâtes تميها على داك la sauce boîte ديال الطون، وغادي نحركو هكايا مزيان، راه كتجي معلكه وزوينه، يعني ديروها غير بوحدها هكا راه كتجي مزيانه. غير انا تشهيت هكا بالبيشاميل والفرماج ونديرها في الفران. المهم من بعد ما حركتها نتوما شوفوا كيفاش ولات، راه كتجي زوينة بزاف. غندير البيشاميل كيف عارفين، يعني كندير سلطة الحليب، معلقه ديال الزبدة، معلقه ديال ال force، شوية الملحة، كنحك شوية ديال الكوزه وشوية ديال البزار، وكندير شوية الفرماج حمر. صافي غنخلط هكايا، غادي نخوي فوقهم هذاك البيشاميل وغنحك فرماج حمر كيف ما شفتوا، وغندخلها للفران. راها كتجي زوينة، شوفوا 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 كيفاش كتجي معلكه وبنينه. انا كنشعل هكايا الفلاش وكنرجعوه باش تشوفوها كيفاش جات، راه كتجي بنينه بزاف ما تقنعوش منها. غير جربوا ردوا عليا الاخبار، راه كتجي اسهل غطا على وجه الارض، راه هي هذه. ووصلت معكم النهاية ديال الفيديو، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ما تنساونيش بواحد البصيمه وواحد التعليق اللي زوين بحالكم فضلا وليس امرا. ومع فيديو جاي ان شاء الله اللي غادي نشارك معاكم pièce اللي خدمتها جات زوينة بزاف بزاف. المهم خليتكم في راحة الله، ومع فيديو جاي ان شاء الله.